وسعولي بقى عشان بمعلقة واحدة هخلي الكل يحلف بجمال أكلك. الوصفة الحلوة اللي أول ما تحطي منها معلقة في الأكل، وهقولك الأكلات اللي هتميزها، وكل الناس هتقولك إيه الحلاوة دي، انت عاملة الأكل إزاي، انت عاملة الأكل الحلو ده، ريحته نفاذة قوي. الأكل ده انت حاطة فيه ايه؟ النهاردة أنا هقولك بمكونين، عارفة هتعمليهم ب20 جنيه. اه والله زي ما بقولك كده، ب20 جنيه بس هتبقى هي سر حلاوة أكلك. لو جبت ربع كيلو من كل حاجة، اذكروا الله وصلوا على الرسول، لأن هو ده سر النجاح، وهو ده سر كل خطوة جميلة في الدنيا انتوا بتخطوها. بحبكم في الله، لايك وشير للفيديو، ويلا بينا نشوف أحلى طريقة. عندي هنا نص كيلو فلفل حامي ونص كيلو فلفل رومي، غسلتهم كويس جدا. ودلوقتي هجيب البلانشة وهبدأ اني اقطع الفلفل. هنشيل الزرة بتاعته، انا ما حبيتش ان اعمله قبل التصوير، كان ممكن اعمله وانجز ولكن مرضتش. قلت عشان خاطر كل الناس اللي بتتعلم تشوف كل حاجة بنألف ب زي ما بتقولوا كده. هنقور الفلفلة كده ننضفها، ويلا بينا لو طلع معاكي حتة في الزرة كده بتاعت الفلفل شيليها، خسارة يعني. تمام. هنبدأ ان احنا ننضف كل الفلفل الرومي بتاعنا، وبعد كده بقى هبدأ ان انا اقطعه على البلانشة. تمام. بس لازم يكون عندك كبة، يكون عندك مفرمة تكون كويسة. دلوقتي بقى همسك الفلفل وهبدأ اقطعه كده خرط بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بعد كده هروح محضرة الكبة بتاعتي يا جماعة، وبعد ما اقطع كمية الفلفل اللي عندي زي ما انتوا شايفين، عايزة أقولك لما بتحطي منها معلقة في الأكل مع الإضافات اللي هنضيفها، هقولك هيبقى طعمها خطير إزاي. أي وصفة أكل هتعمليها هتبهري كل اللي حواليكي بيها. عندي هنا الكبة، هبدأ إن أجيب الفلفل بعد ما قطعته وهحطه في الكبة. ما تضيفوش ملح في مرحلة الفرم. ناس هتقول لي ليه يا شيف هدير؟ هقول لكم عشان خاطر ما الفلفل بتاعنا ما ينزلش ميته لما تضيفوله الملح بتاعه. تمام كده. هاخد الفلفل ده الأول هفرمه فرمة كده لوحده، ونفرمه فرمة تكون يعني ناعمة، نشغل ونفصل، مش ان احنا نضغط عليه قوي. تمام. زي ما انتوا شايفين كأننا بنعمل طعمية بالظبط. تمام. خلاص الفلفل اتفرم معايا وريحته حلوة. بعد كده بقى بجيب بولة، وهبدأ اني انا انزل بالفلفل اللي احنا عملناه مع بعض. بعد كده بقى همسك بقى الفلفل الحامي، وهبدأ ان انا اخرطه برضو على البلانشة. شايفين انا بعمل حاجة حاجة قدامكم، عشان مش برضه اجهز حاجة، عشان الناس اللي بتتعلم تكون فاهمة هي هتعمل ايه كويس. هنقطع الفلفل كده زي ما انتوا شايفين، وبعد كده يلا بينا على الكبة. طبعا انا معايا قطعة تاني عشان انجز، مخلية ناس تقطع معايا تاني عشان اخلص يعني. تمام. نص كيلو تقدر انت بقى، ربع كيلو الفلفل ب5 جنيه، تقدر انت تعملي نص كيلو، تجيبي ربع من ده وربع من ده ب10 جنيه، او تجيبي نص كيلو ب20 جنيه، براحتك. تمام. عندي هنا بقى حبة توم، حطيت الفلفل الحامي، جبت هنا عندي شوية من التوم، وهبدأ اني افرم الفلفل الحامي مع التوم. وخلي بالكم من ايديكم، اوعوا تيجي ناحية وشكوا بالغلط، عشان الفلفل لو حامي هتضعوا عليا، فخلي بالكم. هنبدأ ان احنا نفرمهم مع بعض، وبعد كده هروح جايبة الفلفل اللي انا فرمته الاول، وهروح نازلة بالخليط كله على بعضه. هنزل كل الكمية اللي معايا، وبعد كده بقى هروح جايبة معلقتين كبار من الملح.
هانزل بيهم كده على الفلفل اللي عملناه، وهاحط كده ربع كوباية من الزيت، وهابدأ أقلب الخلطة الجبارة، وهنا بتشم ريحة الله أكبر، اللهم بارك على الريحة وجمالها. يلا ما تنسوش تجربوا الوصفة واحفظوها في العلب زي ما شفتوا في أول الفيديو.